الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. عندما ترى الفتاة العزباء الجاموس يطاردها دليل أنها تفكر كثيرا في أمور الزواج والارتباط هذه الأيام. رؤية الجاموس السمين علامة على عام من الخير. إذا رأت المرأة المتزوجة الجاموس السمين علامة على الفرج بعد الضيق، والله أعلم. إذا رأت العزباء الجاموس ينطحها علامة على الرزق القادم لهذه الفتاة. إذا رأى الرجل أن الجاموس ينطحه وهو يؤكله علامة على الرزق القادم له إذا كان هذا الجاموس سمين، والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تحلب الجاموس علامة على كثير من المال الأيام القادمة. إذا رأى الحالم الجاموس ينطحه علامة على التغير الحال للسوء إن كان الجاموس نحيف. رؤية نطح الجاموس في المنام علامة على الضيق، والله أعلى وأعلم. عندما يرى الرجل المتزوج الجاموس يكون دليل على المال الوفير إذا كان الجاموس سمين. إذا رأى الرجل المتزوج وهو في عمله الجاموس السمين علامة على زيادة في الرزق في هذا العمل، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. يعني اللي يشوف في عمله ان الجاموس سمين وتخين وحلو وبعدد الجاموس، يعني لو كانوا جاموس واحد يبقى في عام قادم ليه هيكون أفضل، ولو كانوا اتنين يبقى عامين من الرزق، وهكذا. ولو كان الجاموس نحيف بيكون برضو كذلك، بيكون العكس. يعني النحيف بيدل على قلة الأموال، والسمين بيدل على زيادة الأموال، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية الجاموس السمين علامة على عام من الخير بإذن الله. إذا رأت المرأة المتزوجة الجاموس السمين علامة على الخير بعد الضيق الذي كان في حياتها، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الحالم موت الجاموس يدل على ضيق الرزق وقلة الرزق. رؤية موت الجاموس علامة على عام لا خير فيه ولا ضرر فيه، والله أعلى وأعلم. رؤية الرجل المتزوج حلب الجاموس في المنام يدل على منافع كثيرة. إذا رأت المرأة المتزوجة حلب الجاموس يدل على رزق إن شاء الله. إذا رأى الحالم الجاموس ينطحه في المنام علامة على التغيير من السوء للخير، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. يا الله يا عظيم. إذا رأت المرأة المطلقة الجاموس في المنام يدل على الخير. رؤية ذبح الجاموس للمطلقة علامة على الخير القادم الكثير لها إذا كان ذبح هذا الجاموس في بيتها، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. رؤية الجاموس السمين علامة على عام كثير من الخير، والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة الجاموس السمين علامة على الخيرات القادمة لها في الحياة بشكل كبير. رؤية العزباء الجاموس السمين علامة على رزق وخير كثير. إذا رأى الحالم موت الجاموس يدل على الرزق الضيق، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم.